هذا المشروع ديال النفق كما تشوفوا دابا حاليا راه غادي تبارك الله ما شاء الله بخطة ثابتة. وهاد الطريق هادي تقريبا دايرين على ود سميتو هادي غير provisoire، وهادي غادي تدير واحد، اش غنقول لكم، واحد يعني غادي تحل واحد المشكل كبير. يعني كاين تكون اكتظاظ هنا بالخصوص 6 العشية ولا 8 الصباح، راه ما نعاودش لكم. دابا المهم اللي كاين دابا هاد النفق هذا راه هي سالم. دابا هاد النفق جاي من الهرهوره وغادي للصخيرات وغادي تامسنا وغادي التقاطع ديال عين عتيق، هو يعني ما شاء الله كما تشوفوا من ناحية اخرى. المهم راه دايرين واحد الاساسات هنا، دايرين واحد الفوالات راه باقيين من الجهة الاخرى. المهم تقريبا راه ما بقى قد ما فاش. والطريق كيفاش تصلحات من هنايا ومن هنا عاوتاني باغي دايرين هذا سميتو غير provisoire باش الناس يدوزو. الاجواء من هنا كيفاش تلاحظوا، المهم راه ما بقى قد ما فاتش الخوت.